تفرجت في سيكاريو اخيرا movie. بزاف انا صراحة ما تنتفرجش بزاف ديال action movies. We can say هذا ماشي اكشن و action at the same time. ناضي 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 ناضي. ال part نقدو نقولوا ال part الاولاني في سيكاريو 1 جاني في اخراج، المخرج ديالو هو اللي مصاوب Dune وكذا. عرفت واحد الحاجة ما كنتش غادي نتفرج في Dune، ولكن دابا I'm thinking about it. علاش؟ حيت هذا المخرج هذا ناضي بزاف، هاد ال cinematography ديالو، ال style ديالو ناضي بزاف. وبعض المرات فهمتي how he tries انه شي حاجات ما يبينهمش لك ولكن انت خصك تفهمهم. Good, just good. خونا قال لك بلي انه فاش جاو يخدموا على السكريبت، حيت اصلا كان واجد وكذا، بدلو فيه هو ونيتو داك الممثل اليخاندرو ديل تورو شي حاجه، اصلا في الواقع ديالو سميتو ديل تورو شي حاجه، ديل تورو سيلفادور ديل تورو شي حاجه. فاش مشيت تشيكيت وتلقاه هو اللي كان في داك The Usual Suspects، كان رقيق ديك الساعة ديك what the fuck, give me a what the fuck، هذاك ديال فين تيكونوا داك الشيء improvised. كان رقيق تما، ممثل ناضي وفيلم ناضي. ما صعيب نقول، صافي غادي نقول عليه ناضي، ما كاينش سير واجي وكذا وكذا. Part 2 شوية في الاخراج حتى هو زوين وكذا ناضي ها، ولكن الاولاني it holds its place as سميتو. قريبا غيخرج part 3. هو الاولاني والثاني. شوف الاولاني كيخليك في الدار فهمتي، في الظلمة حتى انت غادي وكتكتشف. وكنت شفت واحد ال videos وصراحة هذاك هو ال plan ديال انه ديك اختنا اللي كتولي تجويني them في special force ولا whatever بغيتي تسميها، كتكتشف انت معاها حتى هي ما عارفاش، وحتى انت كتكتشف معاها الحياة وداك الشيء فين غادا وداك ال mission وكذا، و that's something فهمتي. و then في الاخر كتفهم علاش مثلا هو كذا كيدير كذا وشنو ال mission ديالو وكذا، كتقول wow nice. Part 2 كتكون شوية مختلفة هي، شوف كماله ديال هذاك ال part 1 نيت كتكون شوية القضية مختلفة، لا من الناحية ديال الاخراج لا من الناحية ديال ال approach ديالهم. وحتى هي فهمتي صراحة شوف بجوجهم ناضين بلا ما، حيت انا قلت الاولانية هكاك غير حيت الاخراج وكذا وشي سينماتوغرافي، ولكن راه بجوجهم راه good من الكتابة من execution من كلشي. وصراحة كنت في الاخر ديال ال episode 2 قلت واه part 2 تنقول ما بلانش داكشي اللي دارو فهمتي داك اليخاندرو، ولكن turned out بلي انه ما طراش لي داكشي، بلي انه he's still alive وكذا plan. دابا part 3 غادي يخرج قريب ما عرفت وقتاش، and I'm excited to watch it. وصراحة كما قلت لكم عزيز علينا trailer بزاف، trailer شوية ديال ال action yes، ولكن زعما ندخل نيشان على اكشن وكذا تنظن باللي ما كانش عندي هذا ال vibe هذا ديال انه او هذا ديال مثلا غالفرادا كذا كذا، شوية قليل، ولكن هذا من plan. So غادي نسوجيسي على اي واحد فيكم خصو تفرجوا في سيكاريو 1 و2 وقريب يخرج 3، حتى هو غادي تفرجوا فيه. سي ها بشحال good 1 و2 مزيانين، من هنا غادي نقول لكم 3 غادي يكون حتى هو مزيان، ما كاين لا لا انا تايق. تمثيل من جميع النواحي، الكتابة من جميع النواحي، إخراج من جميع النواحي، كلشي هو هذاك. تفرجوا فيه.